السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم غادي نصاوب معكم هاد الكويرات ديال التمر واللوز والكركاع. كيف ما كتشوفوا معايا كيجيو غزالين وغنيين ومفيدين دابا شهر رمضان ان شاء الله. تبعوا معايا الطريقة والمقادير. اول حاجة هنايا عندي واحد نص زلافه ديال الكركاع، غادي نهرمشوها على هاد الشكل هذا، ولا ديروا حتى الزلافه. هنايا عندي زلافه ديال اللوز غادي نهرمشوها حتى هي على هاد الشكل هذا. والشريحه تقريبا عندي هنايا 10 ديال الحبات، تقدروا ديروا اكثر. كنقطعوها على هاد الشكل هذا قطع صغارين بعد ما كنقيوها مع طبيعة الحال، وكنطلعوا عليها تكون ما تكونش ضايعة، كتكون مزيانه. صافي كنقطعوها على قطع صغار وكندوزو كنجيبو التمر، حتى هو يكون التمر ضروري يكون معسل بحال هكا اللي كتشوفوا، كيكون من النوع اللي معسل ورطب. هنا انا احتاجت كيلو ديال التمر، تقدروا ديروا اقل ولا اكثر. بعد ما كنحيدوا له ديك العصفه ديالو ولا العظم ديالو، وكنقطعوه حتى هو هكا غير على قطع صغارين غير باش يجي لنا ساهل. باش يجي لنا ساهل نخلطوه. صافي وكندوزو كنحطوه على جنب. وهنا عندي طريف ديال الشكلاط، غادي نديرو حتى الشكلاط معاه على حسب الا متوفر، ما متوفرش عندكم ممكن ديروا بلاش. غادي ندير انا واحد طريف الشكلاط كيجي فيه حتى هو زوين. كنقطعوه حتى هو هكا غير بالموس طريفات صغار. صافي كندوز ندير دابا نجمع المقادير مع بعضياتهم. غادي نحتاجو هكا واحد الزلافه ولا شي اناء كبير فاش نخلطو. غادي ندير ديك التمر، انا درت هنا الزبيب، غادي نديرو الشريحة ديالنا، الكركاع، اللوز والشكلاط. وهنا عندي غادي نزيد واحد معلقه ديال حبه الحلاوة، وكنزيد هاد الزراره هادو وهاد الزريعات اللي عندي مخلطين، اللي منهم بذور الشيا كيف ما كتشوفوا معايا، وفيهم كلشي، الخشخاش، زريعات نوار الشمس، زريعات القرعة، اي زريعه اللي عندكم في الدار، الجنجلان، كلشي، كل حاجة درت منها 5 المعالق ولا 6 على حسب نتوما شنو عندكم متوفر في الدار، يقدر ديروا اللي بغيتو. صافي كنديروا هكا واحد 4 حتى 5 المعالق ديال العسل على حسب التمر، واش نتوما غادي يكون عندكم معسل ولا لا. صافي كنبقى نخلط حتى كنحس به هكا يعني كنقدر نحصل منه كويرات بحال هكا، كنجمعوه كنحس به كيتجمع. صافي هانتوما كتشوفوا تحسوا به تجمع. صافي وكنجيبوا واحد الورق ديال الفران، ولا تجيبوا ميكا ولا اللي كان اللي موجود عندكم. صافي وكنبقى نقطع هكا، نهز الطريفات وغادي نديرو على شكل، غادي نحربلو. هانتوما غادي تشوفوا معايا الطريقة ساهله، وكيف ما قلت لكم اي زريعه تكون عندكم ديروها فيها، زعما ماشي تقول ضروري خصني واحد النوع عندي ناقص، ولا ممكن ديروها تزيدوا فيها الشوفان اللي بغيتو. صافي كنبقى هكا نلوي حتى كنحصل على واحد الحربول كيكون زوين هكا مقاد. صافي هنا انا غادي ندير هذا الاول، غادي نجيب الكوك وغادي نلويه هكا في الكوك هكا، باش ملي كنهزوه ولا كنقطعوه في بالموس، ملي كنجيو نهزوه بيدينا ما كيبقاش يتلصق داك الكويرات ديالنا ولا القطع ديالنا. صافي غنبقى هكا حتى كنحربلو هكا مزيان في الكوك، وممكن ديروا حتى حاجات اخرين ماشي ضروري الكوك. هانتوما غادي تشوفوا معايا انا غادي ندير جنجلان وحاجات اخرين، يعني اللي عندكم، ولا ديروا. الشوفان حتى هو يجي زوين. حتى كنشوفو هكا صافي هز الكوك مزيان. كنجيب السلوفان، هنا ممكن ديروا هاد القضية السلوفان، ما بغيتوش ما ديروش، حطوه غير فشي صينية الا كان متوفر ديروه من احسن. هانتوما كنلوي هكا مزيان في هذا السلوفان صافي، وكنحطو على جنب وكندوز كنزيد كندير عاوتاني كنستمر. صافي هنا غادي ندير له هذا، غادي ندير له الكاكاو كيف ما كتشوفوا معايا، حتى هو كيجي زوين وما كيجيش مر، لحقاش التمر عندنا حلو مع داك العسل كيجي فيه زوين. كيف ما قلت لكم تقدروا ديروا اللي بغيتو، زعما تبدلوا، ماشي ضروري الكوك ولا غير الكوك بوحدو. هكا كيجيو لنا، كيكونوا عندنا الانواع منوعين ومزوقين. كندير نفس الطريقة كنلوي حتى هو في السلوفان. هانتوما ما تحتاجوا لا فران لا والو، لا بوطه لا والو، وهانتوما مصوبين الحلوة ديالكم. انت هذه غادي نلويها في الجنجلان، وكندير حتى هي نفس الطريقة، وغادي نديرهم في الفريغو ونخليهم في المجمد، نخليهم كاع، تقدروا تخليهم يباتوا ولا تخليهم شي 4 ولا 5 السوايع وعاد تجبدوهم. انت غادي نديرهم هكا في صينية ونديرهم في الفريغو هكا باش كيجيو لنا ساهلين نقطعوهم. من بعد ما حيدتهم، انا درتهم غير شي 4 السوايع يعني ما باتوش. صافي كنقطعوهم هكا على هذا الشكل هذا، كيجيو زوينين. كنستمر بنفس الطريقة. هانتوما غزالين تبارك الله، داكلوهم في السحور ولا في المغرب، وهذا هي النتيجة. هنا كيف ما كتشوفوا معايا بقى لي واحد شوية ودرتهم هكا على شكل كويرات كيف ما كتشوفوا، حتى هما جاو زوينين، يعني تقدروا ديروهم غير كويرات هكا غزالين تبارك الله، صحيين 100% صحيين كيف ما شفتوا، طبيعيين، ما فيهم لا خميره ولا والو ولا دقيق، تبارك الله كيشهيو. هانتوما الكويرات كيجيو زوينين على هاد الشكل هذا، ما كيتهرسوا ما والو. ان شاء الله تصوبوهم وتاكلوهم بالصحة والراحة، غادي نقول لكم شكرا على المشاهدة ومع السلامة.